غالبا في اللحظة دي بالظبط وانت بتبص على الشخص اللي في الفيديو وهو بيتاوب، حسيت انك عايز تتاوب انت كمان. ولو ده حصل فعلا فده طبيعي جدا، لان العلماء إمم. اكتشفوا ان التتاوب معدي فعلا بين البشر. بس السؤال الحقيقي بقى، ليه دماغنا يعمل كده؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عمر أفندي، ودي قناة عقل فضولي. خلينا نبدأ بحقيقة غريبة شوية. التتاوب مش مجرد علامة إنك نعسان. في الحقيقة العلماء لحد النهاردة لسه بيحاولوا يفهموا كل أسراره. لما بتتاوب، فمك بيفتح لأقصى درجة، وعضلات وشك بتشد، ورئتك بتمتلئ بالهواء. العملية كلها ممكن تاخد حوالي 5 أو 6 ثواني، لكن في اللحظة دي دماغك بيكون بيعمل شغل مهم جدا. زمان كان العلماء فاكرين إننا بنتاوب عشان الجسم محتاج أكسجين، لكن الدراسات الحديثة اكتشفت إن الموضوع مش بالبساطة دي. ليه؟ لأن العلماء لاحظوا حاجة غريبة جدا. حتى الأجنة داخل بطن الأم بيتاوبوا، مع إنهم أصلا ما بيتنفسوش من بقهم. وده خلى العلماء يفكروا في تفسير تاني. واحدة من أشهر النظريات العلمية بتقول إن التتاوب بيشتغل زي مروحة تبريد للدماغ. دماغنا طول الوقت شغال، تفكير، تركيز، ومعلومات كتير، وده بيخلي حرارته ترتفع شوية. لما نتاوب، الهواء يدخل بسرعة، والدم اللي رايح للدماغ يبرد شوية، وده يساعد الدماغ يرجع يشتغل بكفاءة تاني. لكن لسه في لغز أكبر. ليه التتاوب معدي؟ ليه أول ما نشوف حد بيتاوب نلاقي نفسنا بنقلده فوراً؟ العلماء بيعتقدوا إن السبب نوع خاص من الخلايا في دماغنا اسمها الخلايا المرآتية. الخلايا دي مسؤولة عن حاجة مهمة جدا، إننا نقلد اللي حوالينا ونحس بمشاعرهم. عشان كده الضحك معدي، التوتر معدي، وكمان التتاوب. والأغرب بقى إن الدراسات بتقول إن الأشخاص الأكثر تعاطفاً مع الآخرين هم الأكثر عرضة لعدوى التتاوب. يعني لو أنت اتاوبت أثناء الفيديو، ممكن يكون السبب إن دماغك ببساطة بيتعاطف. دلوقتي قولولي بصراحة، اتاوبتوا كم مرة أثناء الفيديو؟ ولو بتحبوا الفيديوهات اللي تكشف أسرار دماغنا والعالم اللي حوالينا، ما تنسوش اللايك والاشتراك في قناة عقل فضولي، عشان كل فيديو هنا هيخليك تكتشف حاجة جديدة.